السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نخدموا مفرش اللي فيه غرزة على شكل قلوب. نتمنى تجربوها. اليوم غادي نشوفوا واحد لو موتيف ديال الكروشي انطلاقا من الباترون ديالو. اذا عندنا هنا الغرز المستعمله هي سلسله، غرزة حشو، غرزة عمود بلفة، و 3 غرز عمود بلفة غاباتي اونصومبل، يعني مخدومه في خطره واحده. اذا باش نخدموا هذا الموتيف هذا خصو يكون عندنا لو نومبر، يعني العدد ديال السلاسل هو من مضاعفات 7، وكنزيدوا دائما 1. اذا باش نقراو مزيان لو باترون خصنا نعرفوا دائما شنو هما الغرز اللي كيتعاودوا عندنا، يعني شنو هما لا بارتي ديال الغرز اللي كيتعاودوا. دابا عندنا هنا 7 7 7 باش كتعطينا دائما نفس لو موتيف، لو ميم موتيف، و بيان سور كيبقاو الاسطور كيتعاودوا. اذا ديجا بديت هنا، اذا هذاك الباترون كيخرج لنا بهذه الطريقه هذه. بديت بلي بريد يكونوا يعني عمود بلفه يكونوا من مضاعفات 7، ومن بعد غنطلعوا يعني غنديروا السلاسل مضاعفات 7، من بعد غادي نطلعوا هنا ونديروا هاد لي بريد اعمده بلفه حتى كنوصلوا هنا، وكنخليو الخيط وكنبداو هنا. شتي عندنا هنا عاود سلاسل بلون اخر، وكنمشيو حتى لهنا وعاد كنهزوا هذا الخيط هذا اللي بقى لنا هنا كنخدموا به جوج ديال الاسطور، اذا من بعد ما درت اعمده بلفه من مضاعفات 7، اذا وصلت هذا السطر هذا. غادي نطلعوا دابا لون اخر وغنديروا 3 الاعمده بلفه. اذا 3 الاعمده بلفه، ولكن غادي نخليوهم في الكروشي. اذا العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث، نجرو كلشي في خطره. من بعد اشنو تبعها 3 ديال السلاسل، ونحسبوا 1 2 3 4 5 6 7 ونديروا هاد الموتيف هذا. اذا 3 السلاسل، نحسبوا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 هنا، ملويتش الخيط. لازم 1 نخليو في كروشي، 2 نخليو في الكروشي، 3 نخليها في الكروشي، 1 نلوي الخيط ونشر في خطره. باش نتابعاها اننا نديرو 2 ديال لي ماي، 2 ديال السلاسل. اذا 1 2 وفي نفس المكان غندير لو ميم موتيف اللي كان عندي هنا. اذا 1 نخلي في كروشي، 2 نخلي في الكروشي، 3 في نفس المكان نخلي في الكروشي ونلوي الخيط ونجر بحال هكا. وهنا دائما غنخليو 3 ونحسبوا 7 ديال اللي بعد نديرو نفس الخدمه.
إذا غادي نمشيو 1 2 3 حسبوا 7 1 2 3 4 5 6 7. إذا غندير في السابع 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7. إذا كملت هذا السطر هذا، دابا ناخذ اللون الآخر وغادي نخدم هذا السطر هذا، يعني بحال بحال. إذا نقلب العمل ديالي. إذا غادي نخدم غرزة حشو، 2 ديال السلاسل، ثم غندير هاد الأعمدة في العمود رقم 1 2 3 الثالث والرابع. إذا غرزة حشو هنا، من بعد 2 سلاسل، من بعد عمودين في الثالث والرابع. إذا هنا 1 2 3 ها هو 3 والرابع. جوج سلاسل، هنا عندنا ما يساوي غرزة حشو في الوسط، هنا 2 سلاسل، أعمدة في الثالث، العمود في الرابع. جوج سلاسل، غرزة حشو، 2 سلاسل، عمود في الثالث 1 2 3 وعمود في الرابع. سلاسل 2، غرزة حشو، 2 سلاسل، عمود في الثالث وعمود في الرابع، وسلسلتين، غرزة حشو، سلسلتين،
عمودين في الثالث في الرابع، سلسلتين، غرزة حشو في الأخير. نزيدو سطر آخر. إذن دابا حنا في السطر اللي فيه غير الأعمدة، كنبداو بثلاث سلاسل، كندورو لو طرافاي ديالنا، كنديرو السلاسل تحت ديال جوج سلاسل كيكونوا عندنا جوج ديال الاعمده كما عندنا في الباترون. عندنا في الباترون جوج الاعمده في السلاسل، جوج الاعمده فوق جوج اعمده، جوج الاعمده في السلاسل، عمود في الغرزه الحشو، جوج الاعمده في السلاسل، جوج الاعمده فوق جوج الاعمده. اذا غادي نمشيو بهذه الطريقه هذه. اذا وصلنا جوج الاعمده ديال السطر السفلي، كنمشيو نديرو في جوج الاعمده، يعني فوق كل عمود عمود. سلسله جوج الاعمده، في غرزه الحشو عمود، يعني كنرجعوا للعدد ديال الاعمده باش بدينا المره الاولى، هنا وهنا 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 كيكون عندنا نفس العدد، وكيكون دائما مرادف مضاعف 7 زائد عمود واحد. يعني الا كان عندنا 35 عمود كنزيدو واحد، يعني 35 مقسمه على 7 كتعطينا 5، كنزيدو واحد هي 36 مثلا. أعمدة فوق عمودين فوق سلسلة، عمودين فوق العمودين، عمودين فوق السلسلة، عمودين فوق غرزة الحشو، عمودين فوق السلسلة، عمودين فوق غرزة الحشو، عمودين فوق السلسلة، عمودين فوق غرزة الحشو، عمودين فوق السلسلة، عمودين فوق العمودين، عمودين فوق السلسلة، عمود فوق غرزة الحشو، عمودين فوق السلسلة، عمودين فوق العمودين، عمودين فوق السلسلة، وآخر عمود فوق غرزة الحشو اللي عندنا هنا. هنا عاود كناخدو اللون الآخر بالطريقة هذه، وكنعاودو نفس العمل اللي درنا هنا. إذن كنطلعو بثلاثة ديال السلاسل، كنديرو فوق هاد العمود
اول موتيف ديالنا ديال 3 أعمدة. كديروا 3 ديال السلاسل، كنحسبوا 7 1 2 3 4 5 6 7 كيكون اوتوماتيكمون كيكون فوق الموتيف التحتاني. يعني هنا غنديروا 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7. هنا اللون الاخر كما قلنا كنمشيو بهاد لا كولور هادي كنمشيو بها جوج اسطر، ولا كولور الاخرى كنمشيو بها غير سطر واحد. اذا هنا باش نجرو ناخذ لا كولور الاخرى اللون الاخر. هنا دابا خصنا نديرو ماي سيغي جوج ديال السلاسل، ونمشيو للثالثه والرابعه. يعني 1 2 3 نخدموا هذه فيها اون بريد، والرابعه حتى هي نخدموا فيها اون بريد. جوج سلاسل. هنا ماي سيغي غرزة حشو، جوج سلاسل. نمشيو هنا للثالثه والرابعه 1 2 3 ونخدموا فيها اون بريد، غرزة عمود بلفة. نمشيو للثانيه ونخدموا اون بريد، غرزة عمود بلفة، جوج ديال السلاسل، جوج ديال غرزة حشو، جوج ديال السلاسل، اون بريد في الثالثه والرابعه، جوج الأعمدة،
الأعمدة، جوج الأعمدة، فوق السلاسل جوج الأعمدة، عمود فوق غرزة حشو، عمودين سلسلتين، عمودين فوق العمودين، مخصو يتزاد عندنا حتى شي عمود، يعني نفس العدد اللي بدينا به في الاول خصو يكون عندنا دائما. عمودين سلسلتين، عمود في غرزة حشو، عمود سلسلتين، عمودين غرزة العمودين، عمودين سلسلتين، عمود غرزة حشو، عمودين سلسلتين، وغنمشي بنفس الطريقة. اذا اللون اللي هو الاساس، اللون ديال الاساس فهاد الموتيف ديالنا عندنا هو البيج. كنمشيو جوج الاسطور متتابعه، ومن بعد في لا كولور الثانيه كنمشيو غير سطر واحد. اذا دائما اللون الاساس كنمشيو سطرين، واللون الاخر كنمشيو سطر واحد. نقدروا نديروا بزاف الالوان بالنسبه لهذا، نقدروا نبدلوا نديروا كل سطر في لون، يعني كل واحد والذوق ديالو. اخر عمود، كان هذا مفرش القلوب اللي كيتخدم قطعه واحده. نقدروا نديروا فيه جوج الالوان او اكثر، نخدموا بالالوان اللي بغينا، نختاروا الالوان اللي بغينا. نتمنى تكون لا فيديو عجباتكم، نتمنى انكم تجربوها، وما تنساوش تشتركوا في القناه والضغط على زر اعجاب باش يوصلكم كل ما هو جديد.